alaikum. Aujourd'hui, Inch'Allah, je vais vous expliquer la leçon de la focalisation ou le point de vue. كيفاش كتحط لنا لا كيسيون فوكاليزاسيون في الريجيونال. الوغ ريجيونال كتقول لك اي دونك كيقولوا لك ايدونتيفيي لا فوكاليزاسيون دون سو باساج، يعني لو تكست اللي عطيني في الريجيونال. دونك انا كيفاش كان ايدونتيفيي؟ عندنا 3 فوكاليزاسيون، يا انترن يا اكسترن يا زيرو. باش نعرف لو ناراتور، alors هنايا في l'interne, le narrateur ne fait savoir que ce que le personnage voit, ressent, il est sur le même pied d'égalité que le personnage. يعني قد وهنا كتبت لك le narrateur égale le personnage, c'est-à-dire كيعرفوا le narrateur كيعرف داكشي اللي كيعرفوا le personnage في المعرفه ديالهم بحال داكشي اللي كيحس به لو بيرسوناج كيقولوا لنا لو ناراتور في ديك الوقيته اللي كيحس بها، داكشي اللي كيشوفوا لو بيرسوناج كيقولوا لنا لو ناراتور. باغ اكزومبل الا كان سيدي محمد اولا لو كونداني كيهضروا على راسهم، بيان سور الا كان عندي لو ناراتور هو لو بيرسوناج اوتوماتيكمون راها انترن، يعني بلا ما نفكر. سينو الا كانوا كيهضروا على شي حد اخر كنشوف interne, c'est-à-dire واش كيهضر على ce qu'il sent, ce qu'il ressent, ce qu'il voit في ديك اللحظه. ما خاصش تكون فيوتور، الا كانت فيوتور غنوليو فوكاليزاسيون وحده اخرى. دونك هنايا فوكاليزاسيون انترن ملي كيكون عندي لو ناراتور كيعرف بحالو قد لو بيرسوناج اللي كيهضر عليه، دونك كيكونوا ايغو. في الفوكاليزاسيون externe, là, l'axe. Le narrateur devient un témoin objectif qui ne perçoit que ce qui est extérieur. Donc, كيشوف هنا le narrateur كيشوف غير على برا بحال شي كاميرا. دونك كيكون عندي le narrateur هنايا اللي كيوري لنا le narrateur comme un caméra. ياك دونك هنا لو ناراتور ما غاديش يكون كيعرف كلشي على البيرسوناج، كيعرف قل من البيرسوناج، ماشي بحال هنا قدو عارف داكشي اللي كيحس به كيشوفو كيعيشو ديك اللحظه. هنا كيكون عارف قل من البيرسوناج، وهنا كيكون كثر. Focalisation 0, le narrateur sait tout de ses personnages. Il a le pouvoir de pénétrer leurs pensées. يعني عنده القدرة أنه يعرف شنو كيدور في الفكر ديالهم، وممكن يهضر لك على حتى الفيوتور. اوتوماتيكمون كتكون فوكاليزاسيون 0. دونك هنايا لو ناراتور كيعرف اكثر من البيرسوناج. نعطيكم ان اكزامبل. دونك هنا عطيتكم ليكزامبل ديال ان مثلا سيدي محمد ممكن يكون كيهضر على راسو ولا هذا. هنايا ممكن نجي مثلا الا كنت كندير اون ديسكريبسيون بحال مثلا سيدي محمد مثلا كيهضر لينا على لامي دو سا مير اللي هي لاله عيشه، و il décrit هذيك لا فام. بيان سور كيوصفها لينا غير من على برا. دونك سيدي محمد في ديك اللحظه بحال شي كاميرا، يعني الا دارت مثلا لاله عيشه شي حركه كيقولها لينا، او ليلى هي كومون ايلي زعما فيزيكمون كيقول لينا عليها. دونك الا كانت غير ديسكريبسيون بحال هكا عاديه، دونك غتكون عندنا فوكاليزاسيون اكسترن. فوكاليزاسيون 0 هي ملي كيكون لو ناراتور كيعرف اكثر ميم لو فيوتور كيعرفو. دونك هنا في هذه الحاله غادي نعطيكم ليكزامبل اللي واضح بزاف وباين، هو ديال لو برولوغ فاش كيعاود لينا على انتيغون وكيعاود لينا على لي بيرسوناج كاملين، وكيقول لنا حتى بلا راه كاينين دي بيرسوناج غيموتوا ما عارفينش راسهم غيموتوا، بحال فاش هضر لينا على ايمان بلا بغا يولي لو ماري ديال انتيغون، وقال لك هو il ne savait pas qu'il n'existe pas le mari d'Antigone. ما عارفش هو بلا راه ما كايناش شي حاجه سميتها لو ماري d'Antigone، حيتاش اي واحد مشى مع انتيغون راه المصير ديالو الموت.
كيف ما هي غتموت. دونك حنا هو كيهضر في الفيوتور كيقول لنا شي حاجه اللي غتوقع من بعد. دونك هنا لو ناراتور كيعرف اكثر من البيرسوناج، وهذاك الشيء علاش كنقولوا فوكاليزاسيون زيرو. دونك هادشي اللي كاين عندنا في هذا الكور. اسبيرون يكون كلشي فهم، وإلا كان شي سؤال اولا شي حاجه ما فهمتوهاش بالضبط في هذا الدرس هذا غادي تكتبوها ليا في لي كومونتير. ميرسي.